السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة لكم أحبابي في حلقة جديدة ودرس جديد. أحييكم دائما على تشجيعكم واقتراحاتكم وملاحظاتكم البناءة، وأنا دائما رهن إشارتكم في الاستجابة لطلباتكم المستطاعة. الطريقة الاحترافية لكيفية رسم الأشجار والبحيرة في منظر طبيعي رائع. تخطيط كالعادة، الكانفاس ديالي 60 على 40 سنتيمتر. لاحظوا اللوحة والمقياس ديالها وشوفوا تخطيط الجبال. بديت دائما بخط على أقصى اليسار ومشيت بواحد المثلث، ثم بعض المثلثات أخرى، درت جبل من حداه، ثم طلعت برأس الجبل إلى رأس اللوحة. كيف ما شفتوا رسمت تحت الجبل مباشرة أشجار بطريقة هرمية. وشوفوا السلسلة ديال الأشجار من تقريبا نقطة خط الأفق إلى أقصى اليمين على مستوى الجبل، يعني غادي وكنطلع بالأشجار. ثم بنفس الطريقة غادي نرسم على الجهة اليسرى وعلى خلفية الأشجار. لاحظوا هذه السلسلة نفس الطريقة، تسلسل ديال الأشجار على خلفية الأشجار، كذلك نفس الطريقة على الجهة اليسرى. غادي نحاول ندير أشجار بطريقة هرمية. وضعية الأشجار تقريبا كتبقى غير بعض الاختلافات في وضعيات بعض الأشجار، لذلك حاولت نملأ هذا المنظر بهذه الأشجار على الجهة اليمنى واليسرى. نحاول نكمل الآن تخطيط المنظر. نبدأ في الحدود ديال البحيرة والتلال اللي كاينه تحت الاشجار على الجهه اليمنى. شوفوا العمليه ديال توزيع الخطوط. كنحاول دائما نبدا من نقطه وننطلق نحو الجهه اليمنى باش نفتح واحد البحيره، منظر لبحيره وسط. لذلك نملا الخطوط على الجهه اليمنى واليسرى، يبقى لي الفراغ وسط ديال حدود البحيره. لاحظوا الان الخطوط دائما متقابلة، خطوط على اليمين وخطوط على اليسار باش نصنع ونرسم بحيرة. كيف ما كتشوفوا الآن ندير صخور على الجوانب. لاحظوا عملية تخطيط الصخور. كنحاول دائما نعطي غير خطوط وهمية، لأن العملية ديال التلوين كنحاول نغير المواقع ديال هاد التخطيطات اللي درت. المهم باش يبقى عندي المنظر مرسوم في مخيلتي، ونبدا الرسم انطلاقا من دوك الخطوط. تلوين الان اللون الازرق، لاحظوا درجه اللون دمجت فيه البنفسجي والازرق والابيض، عطى هذه الدرجه. ودائما اللون الابيض ملي كندخلو في الالوان راه كنخفف به الدرجه اللي بغيت. نحاول دائما ندير هذه التركيبه ونلعب بها على حسب الذوق ديالي وعلى حساب ما يتطلبه المنظر الطبيعي ديالي. شوفوا درجة اللون، وبإمكاني نضيف البنفسجي أو الأزرق على الجهة اليمنى باش يبان تدرج لوني، ولكن دائما نحاول نكتفي بألوان اللي غتناسب لي الذوق المنظر، وفي نفس الوقت تعطي اتجاه للون يناسب تفاصيل المنظر. كيف ما غتشوفوا نحاول نخفف اللون على الجهة اليمنى ولتحت بالضبط على مستوى خط الأفق. نخفف دائما اللون بإضافة الأبيض. ولاحظوا الأبيض كيفاش كيعطي للون اتجاه آخر. لاحظوا هاد التركيبة ديال اللون اللي درت. أنا كنحاول نشتت اللون، ما نديروش طبقة واحدة. لاحظوا، وتعمدت باش ندير هاد العملية باش يبقى لون فوق لون. الآن غندير تيركواز خفيف فوق اللون. لاحظوا باش يدخل في دوك البقع ديال الالوان ويشدها كيف ما شفتوا الان، وتبان تضليل على مستوى السماء الفوق. الان غنبدا نرسم في الجبال، يعني نلون تركيبه ديال الجبال، ازرق وبنفسجي واسود ودائما الابيض. كنحاول هاد ثلاثه الالوان نلعب بهم. هنا في هاد الجبل غلبت اللون البنفسجي شيئا ما مع الابيض. شوفوا التدرج اللي درت لتحت بفرشة الانجولو. وهنا على الجهة اليمنى
غلبت بعض الشيء البنفسجي والأسود والأبيض، حتى الأزرق راه بان شوية مميز على الطبقة الأخرى اللي درت في الخلفية. دائما نحاول التركيبة اللي غنخدم بها نلعب بها على حسب الطلب. ندير السحب ديالي بكل سهولة. بطبيعة الحال اختصرت تلوين، طريقة التلوين نفسها. لاحظوا العملية ديال رسم السحب باللون أبيض وبفرشاة رائعة. شوفوا الفرشاة المدورة اللي كتعطيني السحب. نحاول ندير سحب خفيفة. السحب راني دمجت معها شيء من البنفسجي خفيف كيف ما كتشوفوا. نحاول نشتت بعض السحب في هاد الزوايا ونداخل ما بين الألوان. الآن غادي نبدأ في تفاصيل الجبال. نفس الطبقة ديال اللون غنضيف عليها البنفسجي والأسود والأبيض. ولاحظوا الدرجة ديال اللون مع إضافة للأحمر عطاني هاد الدرجة. ونبدأ ندير تفاصيل ديال الجبال على الجهة اليمنى. شوفوا طريقة العمل بفرشاة الأنجولو واللون ودرجة اللون وكيفاش كنجر هاد الضربات ديال تفاصيل الجبل. نضيف اللون الأبيض على نفس الطبقة ديال اللون وندير بعد الثلوج. لاحظوا العملية ديال التوزيع ديال اللون الأبيض غادي يغني ليا هاد المساحة. ننتقل للجبل الآخر نفس الطبقة ديال اللون كنخففها ونحاول نغير الاتجاه ديال اللون بإضافة مثلا الأزرق أو مثلا الأسود. المهم تبقى التركيبة كلها إلا أنني كنلعب بالطبقة ديال اللون مرة باش نعطي واحد التنوع لوني على مستوى تفاصيل الجبل. إلا لاحظتوا راه حتى اللون ما كيشبه الآخر. شوفوا العملية ديال التوزيع ديال التفاصيل. هنا كنضيف اللون الأزرق مع الرمادي وبعض المرات البنفسجي. دائما نحاول ندير التركيبة مغايرة باش نعطي غنى لوني، لأن بطبيعة الحال اللون الأزرق ديال السماء غيعطيني يعني رفلي وانعكاس لوني في الجبل. لذلك التعدد اللوني خاصو يكون في نفس طبقة الانعكاسات. الآن غندير سلسلة ديال الأشجار اللي بديت بها. راه نفس التركيبة ديال لون الجبل إلا أنني كنقوي الأزرق والأسود في هاد الأشجار. لاحظوا كندير بنفسجي وأسود وأزرق مع إضافة الأبيض. كنقوي اللون الأسود والأزرق. لاحظوا كيفاش كيبان اللون وطبقة اللون بفرشاة المروحة. كندير أشجار الصنوبر غتمشي على هذا المستوى اللي خططت بالضبط. وشوفوا حاولوا تشوفوا الشكل الأشجار مني خططتها والشكل ديالها الآن مني كنبدا نلون بها، لأن أنا كندير أصلا هاد الأشجار غير وهمية فقط، أما التلوين هو اللي كيغير ليا الشكل ديال الأشجار بالطريقة ديال الرسم وبالطريقة ديال الموتيف اللي بغيت أنا من الأشجار. أنا كنخطط كيف ما قلت الأشجار باش نعرف غير المساحة اللي غادي نلون فقط. لاحظوا التوزيع ديال أشجار الصنوبر على الجهة اليمنى. شوفوا النقطة اللي بديت منها وفين انتهيت بالضبط. ثم غندير واحد الشجرة كبيرة على الجهة اليمنى غتغني لي هذه المساحة ومقدمة الصورة باش يبقى اللون دائما باين وواضح في مقدمة الصورة. نفس الطبقة ديال اللون الأخضر والأسود. وغندير الأشجار ديال الصنوبر على الجهة اليمنى. علاش كاين هذا الاختلاف في اللون بالنسبة للجهة اليمنى والجهة اليسرى؟ هنا كاين أسود وأخضر، هنا كاين أزرق وبنفسجي وأبيض. ولاحظوا وأسود عفوا. لاحظوا لأن الانعكاس ديال الجبل قريب من الأشجار اللي على أقصى اليمين، لذلك غياخدوا نسبة من ألوان الجبل وغتبقى هاد الزرقاء على الجبال ضاربة في الانعكاس الضوئي، بخلاف هاد الأشجار اللي على أقصى اليسار. يعني في مقدمة الصورة
المنظر مظلم هنا، لذلك غتكون قوة في ألوان الظل بهاد الطبقة اللي كتشوفوا ديال اللون. بفرشاة المروحة مرة أخرى كنرسم أشجار الصنوبر متوازية وجاية بطريقة هرمية من نقطة إلى أقصى اليسار. ثم الآن غنبدا في الإضاءة ديال الأشجار. جبت اللون أصفر أوكر مع أبيض وأخضر وأسود، عطاني هاد الطبقة. شوفوا التوزيع ديال لون الإضاءة في الأشجار البعيدة بفرشاة المروحة. كما قلت كنضرب بضربات عمودية باش نحدد ضوء الأشجار على الجهة اليمنى، وكتبقى حتى السلسلة اللي تحت منها ديال الأشجار محددة الخط ديالها من نقطة الانطلاقة إلى أقصى اليمين. بطبيعة الحال غنزيد في الحجم ديالها شوية باش تناسب ليا طول ديال الأشجار اللي بجانبها. غندخل في الأشجار اللي على أقصى اليمين تم جاي شيئا فشيئا، نعطي الإضاءة شيئا فشيئا بفرشاة المروحة وبخطوط عمودية كيف ما كتشوفوا. فرشاة المروحة راه دقيقة، لاحظوا دقيقة في تحديد الإضاءة والخطوط ديال الطول بالنسبة لأشجار الصنوبر. ندير بعض الإضاءات بضربات أفقية أحيانا وضربات عمودية أحيانا. نحاول نقلب الفرشاة عموديا وأفقيا باش نحقق داك التقاطع ديال الضربات ويعطيني شكل ديال أشجار وإضاءة للأشجار على الجهة اليمنى لهاد السلسلة ديال الأشجار الصنوبر. غنحاول نملأ الإضاءة في هاد السلسلة ديال الأشجار باش نرسم سلسلة من الأشجار كثيفة هنا. وبطبيعة الحال غادي نحاول نغني الإضاءة باش تبان الأشجار متداخلة ولها وضعية بالإضاءة ديال الأشجار. دائما لاحظوا نحاول نداخل ما بين الأشجار وندير ضربات عمودية. وشوفوا درجة اللون الأخضر اللي درت فيه اللون أصفر أوكر مع أخضر وأسود وأبيض. الآن غنعطي إضاءة بإضافة اللون الأبيض باش يبان التنوع ديال اللون الأخضر تم في ديك المساحة. وندخل حتى البنفسجي أحيانا مع الأزرق لأنه خلفية اللون وعمق اللون، لذلك خصني ندير واحد النسبة من الألوان اللي في ألوان الظل. لاحظوا نعاود نكرر عملية توزيع الإضاءة باش نغني المساحة ديال لون الإضاءة هنا وتبقى تبان الخلفية ديال لون الظل. غندير خطوط غتبين لي الجذوع ديال الأشجار باللون بنفسجي وأزرق وأبيض. لاحظوا الخطوط كنديرها عمودية متوازية مع الأشجار. ثم غادي نغني المساحة لتحت ديال لون هاد المروج باللون أخضر وأسود وأصفر أوكر. لاحظوا طبقة ديال اللون ولاحظوا التوزيع اللي غادي ندير هنا في هاد التلال اللي غتكون معشوشبة فيها الخضرة وفيها بعض الزهور. غنبدا اولا بالفراش لون اخضر غادي نديرو باللون اوكر اصفر اوكر والاسود واللون اخضر درجة. لاحظوا كنغير اللون دائما، نضيف اللون اسود نقص من اللون اسود ندير اللون اصفر احيانا مع الاخضر. هنا غادي تشوفوا كيفاش غنوزعوا اصفر واخضر باش نغير اللون، لان هاد التركيبه ديال اللون هنا مهيئت بها لاستقبال الاضاءه، والالوان اللي درتها قويه غادا تبقى شيئا ما مظلمه. لذلك دائما نهيئ الوان الظل لاستقبال الوان الاضاءه كما تعلمون وكما ترون. لاحظوا توزيع ديال اللون، نحاول نوزع اللون اسود مع اخضر في مساحات اللي غتكون مظلمه. لاحظوا بفرشاة الانجلو دائما. ولاحظوا التركيبه الان ديال اللون كيفاش اتضحت. نمشي للجهه اليسرى نفس الطريقه، غادي نحاول نوزع الان اللون اخضر زيتي. لاحظوا لون اخضر زيتي رائع، ثم اللون اصفر اوكر ندخله في التركيبه ونحاول ندمجه، نخلي واحد المساحه ديال اللون اخضر اللي درت في الاول
وندمجو مع اللون اصفر اوكر. بطبيعة الحال حتى الاصفر اوكر درت معاه الاخضر باش ما يبانش اصفر، يبان له نكهة الاصفر. لاحظوا كيفاش كنوزع الان اللون الاصفر والاخضر، وزعته باش يستقبل لي الالوان ديال الاضاءة. غنمشي لاشجار الصنوبر اللي على الجهة اليسرى بفرشاة المروحة كيف ما شفتوا، الاضاءة على الجهة اليمنى. نخلي واحد النسبة ديال لون الظل ونوزع الاضاءة. لاحظوا عملية توزيع الاضاءة ديال الاوراق ديال اشجار الصنوبر على الجهة اليمنى بطريقة افقية. كنحاول ندير الفرشاة افقية باش تعطيني خطوط متوازية غتبين لي اوراق اشجار الصنوبر. شوفوا العملية ديال التوزيع وطريقة التوزيع ديال الإضاءة دائما بفرشاة المروحة. نمشي لأشجار أخرى. هذا التوزيع كيقتضي أنني نضرب ضربات من الفوق ديال كل ورقة من الأشجار ونخلي واحد المساحة ديال لون الظل، ونلعب حتى بالوضعية ديال الأوراق. لاحظوا باش ندير واحد الشكل ديال أشجار الصنوبر غتبان واقعية وحقيقية كيف ما كتشوفوا على الجهة اليمنى. ونحترم ضربات الإضاءة وزاوية الإضاءة في الأشجار بطبقة واحدة كيف ما كتشوفوا، طبقة واحدة ديال اللون. كنحاول نمشي بها من الفوق حتى لتحت لأنني غندير طبقة أخرى. شوفوا تغيير الضربات ديال أوراق شجرة الصنوبر. لاحظوا باش تبان الإضاءة الجهة اليسرى، أقصى الجهة اليسرى كذلك خففت اللون. هنا درت تقريبا نفس طبقة اللون اللي كاين في الأرضية، ضفت عليه غير الأبيض فقط باش نغير طبقة اللون مرة أخرى. لاحظوا شجرة الصنوبر والقوة ديالها في المناظر الطبيعية. وشوفوا عملية توزيع الأوراق بفرشاة المروحة. رجع مرة أخرى باش نوزع بعض الألوان على أشجار الصنوبر على الجهة اليمنى. نضيف اللون أوكر. لاحظوا الطبقة تغيرت الآن، تداخلات لونية وغنى لوني هنا ديال اللون الأخضر، ثم نضيف اللون أبيض وبنفسجي. لاحظوا كما قلت قبل قليل لأن الأبيض والبنفسجي حتى هو في التركيبة الأولى ديال اللون، لذلك خصني ندخله ويبان تبان انعكاسات بعض الأشجار بهذا اللون. غادي نمشي للأشجار البعيدة اللي كتشوفوا باش نعطيها واحد الطول بنفس تركيبة لون الظل ديال هاد الأشجار، يعني الأزرق والبنفسجي والأسود. ثم نبدأ نوزع بعض الضربات ديال اللون الأزرق. لاحظوا باش ناخذ واحد الروفلي ديال هاد الجبال. نمشي لأشجار الصنوبر مرة أخرى على الجهة اليسرى باش نوزع لون الضوء طبقة ثانية، نفس الطبقة ديال اللون نضيف عليها الأبيض ونخففها على الجوانب. لاحظوا العملية ديال توزيع الإضاءة بفرشاة المروحة وبضربات أفقية غتعطيني الإضاءة جميلة رائعة وغيبان الأشجار. ودائما أحتفظ بواحد النسبة ديال لون الظل اللي هو الأسود والأخضر، وكنضرب على الجهة اليمنى، أقصى الجهة اليمنى باش يبانوا الأشجار وتبان أوراقهم. دائما عمليتين، العملية الأولى طلع اللون، العملية الثانية الإضاءة بالطبقة الأولى والثانية بالطبقة الثانية فقط. بإمكاني نضيف طبقة وطبقة، ولكن دائما أقول بأنني ما كنبغيش نتقل كاهلكم بالعمليات ديال الإضاءة باش تستافدوا. الآن الجذوع باللون أسود وأخضر، جذوع الأشجار غنعطيها الظل تحت باللون أوكر، أصفر أوكر وأسود وأخضر. شوفوا الدرجة ديال اللون، نعطي ظلال في هاد التلال اللي كاينة نوزعها هي الأولى لهاد الجذوع ديال أشجار الصنوبر. لاحظوا نحاول دائما ندمج بالأصبع ديالي وبطريقة خفيفة
لان اللون مني كنوزعو كيكون باقي ما نشفش، كيكون سهل في الادماج. ثم نمشي لاشجار الصنوبر اللي على الجهه اليمنى، نوزع اللون اخضر واسود، ندخلو في هذا اللون الازرق والبنفسجي باش يبان عمق كذلك للاشجار، لان الكثافه ديال الاشجار غتبين واحد العمق وغتبين لون مظلم داخل هاد الاشجار باش يبان العمق وتبان الاشجار كثيفه. نبدا الان في توزيع الاضاءه لهاد التلال وهاد المروج. جبت اللون بنفسجي وابيض واصفر اوكر باش نوزعو فوق هاد التلال المعشوشبه. لاحظوا درجه اللون فيه البنفسجي والاصفر اوكر مع الابيض. بطبيعه الحال كاين اللون اسود خفيف. شوفوا التوزيع ديال الاضاءه. الطبقه الاولى بفرشاه الانجولو، نعاود نخفف الطبقه باضافه الابيض باش ننهي الاضاءه. نجي على اقصى اليسار، شوفوا اللون اصفر وابيض، اصفر اوكر بطبيعه الحال مع ابيض واخضر. غنوزع الان هاد الحشائش والمروج. لاحظوا درجه اللون، لون اصفر اوكر مع اخضر، وبطبيعه الحال كنضيف الابيض باش تبان هاد الطبقه ونوزع الاضاءه ديالي. الطبقه الاولى في الاضاءه، وممكن نستغنى على هاد الطبقه فقط تكون هي الاخيره، ولكن غادي نحاول ننوع من الالوان. الان البرتقالي، لاحظوا كيفاش غنوع الالوان باش نغني المنظر بالالوان الزاهيه. لاحظوا لتحت غيكون اخضر كذلك، اخضر رائع. شوفوا درجه اللون ديالو، نوزعو لتحت باش نضيف بعض الرتوشات في هاد الزوايا وتبان الاضاءه اكثر واكثر. وفرشاه الانجولو كتساعدني بشكل كبير في توزيع مثل هاد الضربات. كنمشي للمساحه اللي خفيفه، نخلي دائما لون الظل باين وواضح لانني غنرجع ليه من بعد. كذلك الجهه اليمنى نغني اللون البرتقالي، هذا برتقالي واخضر وابيض. شوفوا طبقه اللون. الان غنخفف درجه اللون باضافه الابيض، ولاحظوا التوزيع ديال هذا اللون كيفاش غيبان. غتبدا تبان الحياه لهذا المروج والتنوع الطبيعي الجميل. نفس الطبقه غنضيف لها لون ابيض ونوزع به خطوط فقط، ما غاديش ندير نفس اللون فوق اللون. غنوزع بعض البقع ديال اللون فقط، ندير تنوع لوني تبان المروج والخضره. لاحظوا دائما نوزع بقياس فقط. غنعطي اضاءه للجذوع باللون بنفسجي وابيض وازرق. لاحظوا الدرجه ديال اللون. غنعطي الاضاءه بفرشاه الانجولو من الجوانب ديال الجذوع. لاحظوا الدرجه الاولى ديال اللون، كنمشي بخط عمودي من الجهه اليمنى للجذوع باش تبان الاضاءه بطبيعه الحال. ونحاول نغني هاد اللون، نعاودو نكررو باش نقوي اللون ويبان تبان الاضاءه ديالو. بالتالي كنحصل على انعكاس ضوئي للجذوع رائع، كيحقق لي بعض الجمال في الجذوع. الان غندير لون اخضر في الجهه اللي فيها هاد المروج مظلمه، كذلك اللون الاخضر والاوكر. ثم نبدا في توزيع اللون ديال البحيره، اللون اسود وازرق وبنفسجي. دائما كنرجع للتركيبه ديالي اللونيه باش نحقق عائله الالوان في المنظر كما اقول دائما. وهاد العائله ديال الالوان هي اللي كتحكم يعني اللون في المنظر الطبيعي وكتعطي تناسق رائع. ثم غندير اللون الاسود نضيفه على نفس التركيبه ونضيف عليه الاخضر، كذلك نضيف البني مره اخرى. شوفوا هاد الزوايا غنلعب باللون بشكل كبير. نضيف كذلك اللون اخضر، ثم اللون ازرق وبنفسجي لون السماء، الا انني غندخل فيه البنفسجي وغنقويه بالاخضر
خفيف. لاحظوا الطبقة ديال اللون نوزعو على البحيرة، ثم نبدا في تفاصيل جديدة لهذه البحيرة. لاحظوا التدرج اللوني ما كاينش ما بين الالوان. علاش؟ لانني ما بين كل نقطة تلاقي لون غادي تكون تفاصيل تما. باللون الاسود واللون الازرق والبنفسجي مرة اخرى غنوزع احجار وصخور بجانب هذه البحيرة على التلال مباشرة المعشوشبة. شوفوا درجة اللون، شوفوا طريقة توزيع لون الظل بوضعية الصخور، الشكل ديال الصخور. يعني تجاوزنا الخطوط اللي كنا درنا في الاول. كنبدا نتصور بان الخطوط اللي درت وهمية وكنبني عليها هاد الرسم ديالي وهاد التوزيع ديال الصخور كيف ما شفتوا. ندخل بنفس الطبقة كيف ما قلت. ولاحظوا نقط تلاقي الالوان اللي درت في البحيرة. دائما مني كتكون شي نقطة ديال التلاقي كندير فيها الصخور، ومن بعد نبدا نوزع في الاضاءة. غندير الوان مظلمة في هذا المروج باش تبان ظل، ثم نبدا نوزع الان في اللون بنفسجي وابيض وازرق واصفر. غنبدا نوزعو في الصخور بفرشاة الانجولو من الفوق. لاحظوا العملية ديال توزيع الاضاءة على هاد الصخور والاحجار اللي كاينين بجانب هاد البحيرة اللي في المنظر. كنخلي واحد النسبة ديال لون الظل في الاحجار ديالي باش نحقق لها الواقعية. لاحظوا كيفاش كتبان بضربات خفيفة فقط من الفوق. كندير جرات وبعض الحركات ديال الفرشاة اللي كتعطيني الرفلي ديال الصخور والاحجار. بطبيعة الحال راه بخفة، واحد العملية خفيفة بالفرشاة. على الجهة اليمنى كندير بنفسجي وازرق واسود وابيض باش ندير الصخور، لان الانعكاس هنا في الصخور غير الانعكاس على الجهة اليسرى. هنا كاين ظل وهنا كاينه اضاءة، لذلك غتغير الالوان وحتى الانعكاس الضوئي ديال الاشجار والجبال ضارب في الصخور اللي على اقصى اليمين. الاضاءة الان باللون بنفسجي وابيض وازرق. لاحظوا العملية ديال توزيع الاضاءة بفرشاة الانجولو. نجي اللون الازرق وندير كذلك لون رمادي وبنفسجي وازرق مع اضافة للابيض. نبدا نوزع في بعض الاضاءات باش نحيي هذا المنظر ويبان. ثم ندير اللون اصفر اوكر واخضر على الجوانب. لاحظوا هذه العمليات ديال توزيع بعض الاضاءات وبعض الانعكاسات الضوئية في هذه البحيرة باش نحاول نحيي لها الحركة ديالها وتبان حركة المياه ويبان المنظر طبيعي. توزيع كذلك ديال الاضاءة في لون الظل اللي درتو كانعكاس في المياه. غنضيف لي اللون اصفر اوكر واللون بني مع ابيض. شوفوا كيفاش بان الان. كذلك على الجهة اليمنى هذه العملية كنباشرها بفرشاة الانجولو، ضربات عمودية وافقية خفيفة. ثم باللون الابيض نضيفو على اللون اللي درت في الاول في الصخور، ونوزع الان الاضاءة الاخيرة ديال الصخور. لاحظوا اللون ابيض كيفاش كيبان. بطبيعة الحال دمجت اللون الابيض مع اللون الاول، ولكن قويت اللون الابيض باش يبان هو اللون الاخير اللي غيعطيني الاضاءة في الصخور. لاحظوا الضربات ديال الفرشاة بلسعات فقط من الفوق كتعطيني صخور، شكل ديال صخور رائع كيف ما كتشوفوا. نوزع كذلك في الجهة اللي فيها نقط تلاقي في هذه البحيرة. لاحظوا اللون الابيض كيفاش غيبدا يحيي الصخور وتبدا تبان في المنظر قوية ورائعة. نمشي باش نبدا نوزع في خطوط غنعطي بها الرفلي ديال هاد البحيرة. خطوط افقية متداخلة متوازية غادي نحيي بها الحركة في المياه. كذلك لتحت لاحظوا
كيفاش غادي نوزع لون ابيض وبنفسجي وازرق. لاحظوا دائما بالفرشاة الانجولو الصغيرة، الخطوط دائما كنحاول نلتمسها من الجوانب وداخل هاد الصخور. غنمشي للجوانب ديال الصخور نبدا نوزع في الخطوط كذلك باش نعطي واحد الروف اللي يولي انعكاس ضوئي في نقطة تلاقي الصخرة مع المياه. شوفوا العملية، شوفوا طريقة التوزيع بخفة بطبيعة الحال باش نوهم هذاك الروفلي للصورة ويبان. الآن كتبقى لي العملية الأخيرة ديال هاد الحشائش اللي كاينة في مقدمة الصورة باللون برتقالي وبني. دمجت اللون الأحمر والأصفر والأسود وعطاني هاد الدرجة. نحاول ندير حشائش. لاحظوا العملية ديال توزيع الحشائش بفرشاة الأنجولو. الجهة اليمنى كذلك نحاول نبدل اللون، أحيانا ندير برتقالي أحيانا ندير بني. ولاحظوا كيفاش كيبان اللون وطبقة اللون، وهذا اللون راه غادي يعطيني غنى المنظر ككل. من بعد مني غنبدا نوزع في الإضاءة غتشوفوا السحر والجمال ديال هاد الحشائش اللي درت، ختمت بها المنظر الطبيعي ديالي كيفاش غتبان في المنظر. المهم الآن وزعت، غنبدا الآن في توزيع اللون البرتقالي. لاحظوا برتقالي رائع بطبقة جميلة. نحاول نوزع اللون بضربات الفرشاة المسطحة من الفوق، نخلي لتحت اللون الأول باش يبان لي دائما الإضاءة والانعكاس. كذلك على الجهة اليمنى شوفوا ضربات خفيفة، كنحاول ما نضغطش على الفرشاة، نملأها بالصباغة ونضربها بضربات خفيفة وننوع حركة اليد على الجهة اليمنى والجهة اليسرى. ثم الآن اللون الأصفر غنديرو فوق اللون البرتقالي تماما بطريقة خفيفة جدا. وهذه هي العملية الأخيرة اللي غنباشر في هذا المنظر الطبيعي اللي كنتمنى من الله يكون عجبكم. غنوزع بعد الزهور باللون أبيض على الحشائش على المروج، نختم بها منظري الطبيعي الجميل للأشجار. وكتكون هذه الطريقة الاحترافية لكيفية رسم الأشجار في منظر طبيعي رائع. كنتمنى دائما تكونوا كتستافدوا من هذه الحلقات ومن هذه السلسلة ديال الدروس الرائعة. كنشكركم مرة أخرى على تواصلكم وعلى ملاحظاتكم وعلى كل ما تفعلونه من أجل القناة، ومزيدا من التشجيع بالضغط على اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والبارطاج بين أحبابكم وأصدقائكم. إلى حلقة مقبلة، أستودعكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.